بالنسبة لي الطريقة باش تقدمت بها اللائحة ديال الفريق الوطني المغربي يمكن نقول بهذا العنوان هذا طريقه بدائيه. Trois réservistes. يعني طريقه تقديميه تكون احسن من هذه اللي شفت اليوم. يعني طلع لنا صوره ديال اللاعب وتعطى الاسم ديال اللاعب وايضا الفريق. بحال كما شفنا كارلو انشيلوتي، ربما محمد وهبي يقرا الاسم ويقرا. جميع المنتخبات هادشي اللي كيمشيو عليه. هذا التقديم، طريقه تقديم اللائحة، هذا اختيار ديال لجنة الاعلام. بالنسبة لي الطريقة باش تقدمت بها اللائحة ديال الفريق الوطني المغربي يمكن نقول بهذا العنوان هذا وتحملوا مسؤوليتي ويمشيو يتقلقوا، طريقه بدائيه. Je vais le faire. Je vous laisse quelques minutes avant les questions, comme ça vous avez vraiment le temps de bien regarder. Tout de suite. Voilà, les attaquants. كلجنه الاعلام المختصة بتقديم المنتخب المغربي الاول، انا بالنسبة لي اساءت لتقديم لائحة الفريق الوطني المغربي، نقطة الى السطر. كان من المفروض اننا نشوفوها بشكل اكبر وبشكل افضل إبداع. واكثر ابداعا، ونعطيو ديك الصورة الجميلة على الفريق الوطني المغربي. بدائية هي جداً. هي كانت باردة وما عطاتش، ماشي في قيمة الحدث.